اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ الخلوہ و تربیہ آن لائن اعتکاف میں شریک معزز معتکفات، ہماری پیاری اور عزیز بہنیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ سب جانتی ہیں کہ ہمارے اعتکاف کے معمولات میں سے ایک خاص معمول دورہ دلائل البرکات کا ہے، جس میں ہم روزانہ بعد از نماز فجر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت اور محبت پیش کرتے ہیں۔ دلائل البرکات حضور سیدی شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظ اللہ العالی کی تصنیف ہے، جس میں آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں 2500 درود پاک کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ میری عزیز بہنوں، ہم نے رمضان المبارک کی یہ ساعتیں گزار دی ہیں اور ہم آخری ایام میں داخل ہیں۔ یقیناً آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہم سب کے ایمان کا مرکز و محور ہے، اور یقیناً آپ سب وہ بہنیں ہیں جو حضور سیدی شیخ الاسلام مدظ اللہ العالی کی تربیت یافتہ ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اصحاب سے فرمایا، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ میری امت میں ایک ایسا دور بھی آئے گا جب میرے امتی میرا ایک دیدار حاصل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیں گے۔ وہ میری ایک جھلک دیکھنے کے لیے سب کچھ قربان کرنے پر راضی ہو جائیں گے اور اس میں خوش رہیں گے۔ تو میری عزیز بہنوں، یقیناً آپ وہ سب تربیت یافتہ مائیں، بہنیں اور بیٹیاں ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک دیدار حاصل کرنے کے لیے یقیناً اپنا سب کچھ قربان کرنا چاہتی ہیں۔ تو آئیے رمضان المبارک کی ان گزرتی ساعتوں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار حاصل کرنے کے لیے، ان کا قرب حاصل کرنے کے لیے، ان کی محبت پانے کے لیے، محبت اور عقیدت کے ساتھ ان کے حضور درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ آپ سب معزز معتکفات سے گزارش ہے، آپ سب بہنیں قبلہ رخ ہو کر آنکھیں بند کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نورانی صورت کا تصور قائم کر لیں، اور اگر یہ قائم نہ ہو سکے تو جالی مبارک یا قبر انور کا تصور قائم کر لیں۔ تو آئیے آج ہم سب مل کر آج کے دورہ کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبطحي التهامي المكي المدني العدني، عبدك ورسولك وحبيبك السيد الصفي الكامل الفاتح الخاتم الواصل صاحب الصفا والمروة والمشعر الحرام، صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صاحب الشفاعة الكبرى والوسيلة العظمى، صاحب المكانة العليا والمنزلة الزلفى، وقاب قوسين أو أدنى، السابق للخلق نوره وللعالمين ظهوره،
صاحب لسان القدم ومنبع العلم والحكم مظهر سر الوجود معدن الإحسان والجود حبيب الرب المعبود النور البهج والدر النقي المصباح القبي والعريش السقي خاتم النبيين ورحمة للعالمين حبيب رب السماوات السبع والأرضين غياث الموجودات وشفيع الخلائق أجمعين وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأصهاره وأنصاره وأشياعه وأتباعه صلاة طيبة مباركة باقية وسلاما مستمرة الدوام على مر الليالي والأيام يا ذا الجلال والإكرام بحق بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وبحق بسم الله الرحمن الرحيم كافها جاء عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني
وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. मुअज़्ज़ज़ मोतकिफ़ात, आज हम अपने जिस हिज़्ब का आगाज़ करने जा रहे हैं उसका टाइटल है सलावातुस्सियादा। इस हिज़्ब में हज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी मदज़िल्लाहुल आली ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नसब, उनकी आल और उनके असहाब के बारे में दुरूद व सलाम तरतीब दिया है। तो आइए इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत के साथ उनके हज़ूर ये नज़राना पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुरशिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुमिनीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल आमिनीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुस्लिहीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुहसिनीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुस्लिमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुफ्लिहीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़िनीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़बिलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुख़लिसीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुल्हमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुज्तहिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़्तसिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुंतखबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुंतखबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुस्तफ़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुज्तबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुजीबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुनीबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़सितीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुन्सिफ़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़बिलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़बितीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुक़तदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुहतदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुनीरीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुस्तनीरीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुअतसिमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुअतरिफीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुबश्शिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व सहबिका या सय्यिदल मुन्ज़िरीन।
الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الراضين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المطيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الهادين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد يا سيد المهديين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنجين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الموصين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنفقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنعمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشفقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المكرمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحمودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المسعودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشهودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الممدوحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المطلوبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المقصودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحبوبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المكتوبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحفوظين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعصومين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المخلوقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المولودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنصورين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المسبوقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المذكورين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشكورين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المقبولين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المأذونين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المالوفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المأجورين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الموجودين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المباركين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المباركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المرافقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المرافقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المناجين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنادين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعافين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحابين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المصافحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشاهدين.
الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتحامدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المرابطين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المهاجرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحاضرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعاهدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المبادرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المقيمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المسافرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستجارين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستجابين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المختارين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشتاقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعاونين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتعالين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتحابين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتلاقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتصافين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتواصلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتوافقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتعاونين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتفاوضين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتصافحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتجالسين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المصدقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الموثقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المفرقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعرفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المسبحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المهللين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المبشرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحجرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المشفعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الممجدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المكرمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعظمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المهذبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المقربين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتطهرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المقدسين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتطيبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المذكرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المكبرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المعلمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المنبهين.
الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المؤلفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المؤنسين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المزكين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الملبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المحبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الممدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتحملين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتجملين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتوكلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتوجهين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتقدمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتأخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتصدقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتعففين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتضرعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المتعبدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستغفرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستبشرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستشهدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستظهرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستيقنين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستيقظين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستأنسين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستسلمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستغنين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المستشفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد البارين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصافين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحافين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العافين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الساكين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناجين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الوالهين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الباذلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحافظين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد البارعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الخاشعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الخاضعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الرافعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العارفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العاطفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العاكفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحاملين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العاقلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القانتين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القانعين.
الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العادلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواجلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواصلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الكاملين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد النافلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناصرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الغافرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواترين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الوافرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الوارثين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الذاكرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناصحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصالحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الفاتحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الشاكرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصابرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الطاهرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناصرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الراحمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الساترين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القادمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القاسمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الفائقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السابقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القائمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصائمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العابدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الساجدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحامدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السابحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواحدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواجدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الراشدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الزاهدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد العاشقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصادقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الفائزين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الراسخين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الشافعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الشاهدين. الصلاة والسلام
والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الواهبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد التائبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الراغبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الطالبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السائحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصافحين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السالكين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناسكين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحاكمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السالمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الآمرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناهبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الناهين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد القوامين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصوامين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد التوابين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأوابين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الجوادين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحمادين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأفضلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأكملين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأنورين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأزهرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأشجعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأشمعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأشفعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأشهدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأطهرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأكبرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الألطفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأزلفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأشرفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأمجدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الأولين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الآخرين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد النبيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصديقين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الوليين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الصفيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد التقيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد النقيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الشفيعين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الرضيين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد السعيدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد النظيفين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الجليلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الجميلين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحليمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الكليمين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الكريمين.
الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد المجيدين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحبيبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحسينين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحسينين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الحسيبين. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وصحبك يا سيد الغريبين. معزز متقفات، آج ہم نے 7ویں حزب کا دورہ کیا ہے جو کہ صفحہ نمبر 407 سے صفحہ نمبر 452 تک ہے. تو آپ دلائل البرکات اپنے سامنے کھول کر ساتھ ساتھ اس کا ورد کر سکتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من البركة شيئا وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حتى لا يبقى من السلام شيء. معزز معتکفات، آئیے مل کر دعا کرتے ہیں. اللهم متعني برؤية حبيبك النبي المصطفى واهدني إلى طاعته واستعمل بدني على خدمته وثبت قلبي على محبته ووفق روحي من نسبته وحقق سري في حضرته وانفعني من معرفته واسقني بكأسة قربه ولذذني بزيارته ووصله وأحييني على سنته وطريقته وتوفني على شفاعته وملته واحشرني في حزبه وزمرته. اے اللہ، مجھے اپنے حبیب مکرم نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت عطا فرما اور مجھے ان کی اطاعت کی توفیق عطا فرما، اور میرا بدن ان کی خدمت میں صرف کر دے، اور میرے دل کو ان کی محبت پر ثابت قدم رکھ، اور میری روح کو ان کی نسبت کی توفیق عطا فرما، اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت سے نفع عطا فرما، اور مجھے آپ کے قرب کے مبارک پیالے سے سیراب فرما، اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کی لذت عطا فرما، اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے پر زندہ رکھ، اور مجھے آپ کی شفاعت اور آپ کی ملت پر موت عطا فرما، اور میرا حشر آپ کے گروہ اور آپ کی جماعت کے ساتھ فرما. یا ارحم الراحمین، یہ جو دورہ دلائل البرکات کا ہم روز ورد کرتے ہیں، مولا اپنی برگاہ میں قبول فرما، ہم سب کی حاضری قبول فرما، ہم سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عشق اور محبت عطا فرما، ہم سب کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب عطا فرما. یا ارحم الراحمین، ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے در کا ادب عطا فرما. یا ارحم الراحمین، ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار عطا فرما. یا ارحم الراحمین، ہمیں ان کے لیے جینا اور مرنا سکھا. یا ارحم الراحمین، ہمیں اسلام کے ساتھ زندگی اور ایمان والی موت عطا فرما. اے تمام جہانوں کے رب، میری عرض قبول فرما. آمین یا رب العالمین. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين بجاه سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم.